بالله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرا. سبحان الله وتعالى عما يشركون. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهله أجمعين. بارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى